The Temple Mount is in our hands. We are in Jerusalem and we are here to stay. That very soon we will all see the building of the third temple in Jerusalem. They're also planning to slaughter 5 red cows that paves the way for the building of the third temple, replacing the Dome of the Rock. The Zionist Jews have announced many times that they would build the third temple on the Temple Mount. The table of showbread is ready. The menorah is ready. All of the golden pieces are ready. The third temple is ready. بسم آب وولد ومنفس قدس هادو أملاك أمين زخبركم من أجزاء بيتسب تخاتلتي فنوتا أبو ميديا فتوت قدس دين المارون قدسان دك عدم بفتصم سلامنا كريستوس كما يلهم أجزاء قدس فؤاد خينو لون بس عتي بهوات بتاعنا بسلام تلز حلونا شمت العول هي أجزاء أملاخنا نزل عالم زخبر نستمسكنا نخون لمي كم فؤاد أجزاء بزعبا مسرح سالساي بيت مقدس أبي يورسالم نزبل جمير دياي جمرن نشتو زعباتي حبرتها كبكم سلزل الخيمة زي لهم من البات هبزناي استفلالي أنا يدق معكنا زينا زرعي زلو مالتي استفلالي حبرتها تزوج زلو سيوناويان ويدما إسرائيلاويان بسور نتسالساي بيت مقدس أملاخ جمير مولو كل مدلات تدالي توديو وزتن زبل بزح نجاراتي زجاح زلو مالتي سلزي زيد ما قليل سلزي كونه بدرجة أمنتن بدرجة بوليتيكان عمل عالم سلاوي سلزي كونه كم كريستيان ما زي نجارات زي كنرد أوي كنفلت أزجب الناس سلزي كونه نزي نجارات زي نشتو كحبركم يمتي مالتي كمتي أما جمرتها زرع خمو أبتي مأتوي قدماي منستر ولا استفلاليو راباي مالتي ناي أيهوداويان ببوان من البتابزي زي مسحوه كل مالتي سالساي بيت مقدس أملاخ كسرح مخانو لك كمتي أبزات إسراح مشجع منتي لوزلو أما أكلكم أنت كنبرسي مقدس جبور ليلو جزيابير بمن قدموا سيجرون إسرائيلويان كم زعززهم بق جزيابير أمونجو نخملس تدأخوينو نام أكل نخنبر تدأخوينو نبا نخملس تدأخوينو ناي جدن مقدس كجبور وين مقدس كسرح كخلالو بمبال نزنا جرات زيتي ملؤ مدلاوات تجرس بصورون يسرح له زبها زلو مالتي أزي بدرجة علم أزيو صلاة زخونة مالتيو حدا بهايمانوتاوي منقدي كلا أيدما بتي ناي بوليتيكاو نجارون أزيو عبيك أوسي نب كبيد كوينات كمرح زخيل مخانون أجرا منقدنا زي كنرد أنو مبالي مسيس اللخ مالتي اسكي مجمرتا نبتي ناي بيت مقدس أملاخ نشت حبريتا نخهلونا بزعبو نشتو خزاربكم بيت مقدس أملاخ مجمرتا تهنس آز سارحة مالتي نقص سلومون أب يورسالم يعني راد حري نجوس داويت تي نجوس سلومون نتي ناتو زفان مستقو تي كاب برح كاز ولد نسي بيت مقدس أملاخ زسر حليلو جزابير نداويت بستزاربو منقدي نجوس سلومون نبيت مقدس أملاخ هانيسو سريح خمس ودا أب كبابي تشعت مئتن قلن كبابو مالتي نجوس داويت شح عمت قدمي لدتا كرسوس نبره مالتي سلازي أبكا 900 قلن عمت أبتشع وان زهانة حجي إذا بيت مقدس زي أجن أب كبابي حموش تمئتن 86 كبابي بابلوناويان إسرائيل مسورر ومالتيو نسبع عمت نمركو توسيدو ملو أبز نبرو لؤوان شعوب بيت مقدس أملاخ ملو بملو بابلوناويان كم زفرسوان كم زكاتسلون نبرتا خمز وسدون مصحف قدس بقلص يرد أنا مالتي بدحريو بزبن زروبابيل تهانيص أدما كم بحدش كابتا قداميت بيت مقدس أملاخ نقول سلمون زهانصا أزياز بلصتن زصبقتن تباهيلو مصحف قدس نستنغرلا مالتي نسا مستسرح دما أب زبان حدش كدان قويتنا مدحان يسوع كريستوس بسجام استقلت تناي مدحان سراحت ملك تعرق كل نجار فتسمو مزازة مالتي
ኣብ 70 ዓመተ ምህረት ወይ ልኺ ተባሂሉ ዝተነገረላ ትንቢት ክፍጸም ስለ ዝነበሮ ጎይታ ጠንቂቕዋን ተዛሪብዋን ዝነበረን ኢየሩሳሌም ኣብ 70 ዓመተ ምህረት ናይ ሮማውያን ገዛኢ ዝነበረ ጥጦስ ዝተባህለ ጀነራል ማለት እዩ ነዛ ቤተ መቅደስ ኣምላኽ ብፍላይ ኣብ 70 ሙሉእ ብሙሉእ አብሪሶም አጥፊኦማ ወይ አቃጺሎማ ማለት እዩ ሙሉ በሙሉ አዕኒዮምዋ እስራኤላውያን አዝዩ ከቢድ እዋን በጽሐሙሉ ዝነበሩ እዋን ምዃኑ ወይ ድማ ከቢድ ሽግር ወሪድዎም ዝነበረሉ ሰዓት ምዃኑ መጽሐፍ ቅዱስ ወይ ታሪክ ናይ ቅዱስ ቤተክርስቲያን ነው ይነግር በዓቢ ማለት እዩ ስለዚ ክልተ ጊዜ ፈሪሳ ሳልሳይ ጊዜ ንኽትህነጽ እዩ ዝመሽብሻብ ዝኽየድ ዘሎ ማለት እዩ ሳልሳይ ጊዜ ድሕሪ 70 ዓመት ማለት እዩ ምስ ፈረሰት ድሕሪ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ማለት እዩ ኣብ 70 ዓመተ ምህረት ምስ ፈረሰት ክሳብ ሕጂ 2000 ሕጂ ዘለና ዓመተ ምህረት ማለት እዩ 2017 ብግዝ ወይ ድማ ብፈረንጂ 2025 ዓመተ ምህረት ክሳብ ሕጂ ቤት መቅደስ ኣብ እስራኤል የለን ማለት እዩ እስራኤላውያን ምኩራብ እንተዘይኮይኑ ቤት መቅደስ የብለውን ምኩራብ ማለት ቤት ጸሎቲ ግን መስዋዕቲ ከቅርቡ ኣይክእሉን እዮም ምኩራብ ኣብ ቤት መቅደስ መስዋዕቲ ከቅርቡ እንተዳ ኮይኖም ከ ኣብ ዝሓለፈ ብዝናይ ምኩራብ ሰንበት ዝነበረ እቲ ትምህርቲ በሙሉ ፍልልያት ናይ ምኩራብ ናይ ቤት መቅደስን ተማሂርና ኢና ኣብ ቤት መቅደስ ጽላት አሎ እቲ ሕግታት ዝተዋህበው ሙሴ ማለት እዩ እዛ ጽላት እዚኣ ኣብቲ ቤት መቅደስ ያ እቲ መስዋዕቲ ዝፈጸመላ መስዋዕቲ ዕርቂ መስዋዕቲ ምንጻህ ማለት እዩ ዝተፈላልየ ሕሩድ ኣክንዲ በጃ ማለት እዩ እስራኤላውያን ናብ ክርስትና ስለዘይመጹ በትናይ ኦሪታዊ ሕግታት ብኡ ስለዝኽተሉ ማለት እዩ እዚኣቶም ዝፍጸሙሉ ስርዓታት ማለት እዩ ሕጂ እዛ ቤት መቅደስ እዚኣ እግዚአብሔር ካባና ርሕቕና ዘሎ ቤት መቅደስ ኣምላኽ ስለዘየለያ ዝብል ዝረድኢት እዚ ሓዲርዎም ማለት እዩ ሕጂ እንታይ እዩ ከምቲ ኣብ ዘጻአት ኢልዎ ዝበልኩም ኣብ ማእከልኩም ክነብር መቅደስ ግበሩለይ ከም ዝበለ በዚ መሰረት እዚ እግዚአብሔር ኣብ ማእከልና ክነብር ተደኣ ኮይኑ ራእይ ክንርኢ እንተደኣ ኮይና ከምቶም ቀዳሞት ኣቦታትና ነቢያት ከምኡ ክመጹናን ክመርሑናን ተደኣ ኮይኖም መቅደስ ክንሰርሓሉ ኣለና ዝብል እዚ እቲ ዝዓበ ንዖም ከም ሓደ መበገሲ ወይ ነቲ ሳልሳይ ቤት መቅደስ ኣምላኽ ንዕኡ ንምስራሕ ተባሂሉ ከም አጀንዳ ሒዞምዎ ዘሎ ማለት እዩ እዛ ናይ ንጉስ ሰሎሞን ቤት መቅደስ ዝነበረት ፈሪሳ ዝነበረት ሕጂ ክልተ መሳጊድ የናብኣ ዘለዋ እዘን ክልተ መሳጊድ እዚኣተን አልአቅሳ ሞስክ ዶም ኦፍ ዘ ሮክስ ዝበሃላ ማለት እዩ ክልቲአን መሳጊድ ንሰኔን ተቢለን አዘለዋ ታ ቤት መቅደስ ዝነበረታ بجزء زناي كوينا زنبرو لاب زناي بعال بايزانتاين زناي بعال أوتومان إمباير قال زنبرة مالتيو أوتومان إمباير زناي بعال تركي سلطان نسوم سوررونتي كبابي شو عتميتين سلستن تحنت مسجدنا بكبابي شدشتميتين تسع عنقلنا بلات علتو بزحي ذكر كونزلو جن حفشاوي كلتين مساجد شعوز تسرحين إسرائيلاويان بزي مقدس علو مثل من نخاخ لتا مساجد سرح ما بأن يسجد له مالت هجي زن بيت زيان ويزا بوتا زيا يرسلم حفشاوي تي ناي امنت مأكليا ناي بوليتيكا مأكليا سحبت تعشمي كل جزيز قلصو البوليتيكا بتاعي صلاوي مالتي زي مأكلاي مبرق مالت في اسرائيل بس فلسطين قداي استتحاز مالتي بامنت كلای نكرستنا يرسالم ويتي إسرائيل بحفشة أقداسي مالتي تي كل تاريخنا مصحف كلش تدارينا مثلا قويتان نجارن استتحازب سجاس تقل صل مالتي كلهم كلشانا بوتاتنا كابو حليفو دما نأيهوداويان كاب أزيو أقداسي مالتي نأيهوداويان كاب بزبلة أقداسي مالتي هوتهم تاريخهم أمنتهم نبرتهم مدحنتهم كل نجار أو جمير بزود سلسخانة نمسلم النادما دحر مكان مدينان سالساي ቅዱስ ቦታ ኢሎም ዘብሎ ማለት እዩ ናብኡ ቅድም ትምርቲ ይበሉ ነረ ሕጅናኡ ዘእቲ ይብለኝ ግን ሓፈሻዊ መልእክተኛ ወይ ልኡኽ መሐመድ ምስ አላህ ተራኺቡ ዝመጻሉ ኢሎም ዘአምንዎ ስለዝኾኑ ወይ ገብርኤል መጺው ቅዱስ ገብርኤል መጺስ ከምዚ ፈረስት መስል ኣብ ካብ ክሳዳን العلي ሰብ ታሽሙ ዝመሰላሎ በአሒዞሞ ናብ ገነት ሒዝዎ ከም ዝኸደ ናብ ሰማይ ሒዝዎ ከም ዝኸደሞ ብድሕሪኡ ኣብ አኸም ዝተመለሰ በአዘላ كوحي أبقى خمسة وردو قال زبل تي تاريخ ناتهم كم زلوا مالت سلزي مساجد فريسو مالت وي مسجد علي خابت مقدس سريح كمالت نمسلم الناخم عينات تأشمو سنسيتيف مخانو
ወይ ተነቃፍ ነገር መሆኑ እዚ ኩልና ንፈልጠይና ምስልምና ኣብ ጉዳይ መሐመድ ኣብ ጉዳይ ቁርአኖም ኣብ ጉዳይ መስጊዶም ኣብ ጉዳይ አላህም እዚ እንተዳ ተንኪፍካዮ ሴንሲቲቭ መሆኑ ወይ ድማ ተጻዋርነት ከም ዘይለ እዚ ኩልና ንፈልጠይና በደረጃ ዓለም ዝግበር ነገር ማለት እዩ አይሁዳውያን ድማ መሬቶም ስለዝኾነ መሬቶም ጥራይ ዘይኮነ ታ ቤት መቅደስ ሓንሳብን ታ እንኮል ማለት እዩ ምስ እግዚአብሔር ዘራኽቡላ ፍሊት ስፍራ ስለዝኾነ أزياء أجداسي تيلهم زعمنوا مالت كمان نمن العلي زبلوا زدلوا مالت سلزي إذا تاريخ زي حازت تابوتاء سالساي بيت مقدس أملاخ نخسر مغنيات إسرائيلاويان رئيس بهالي بلو من بقى العلاقة التشعن عمتن العلاقة التشعن قالن عمت غير مالهم مالتي الرئيس بهالي بلو من قبل علي زوارده بقى كم تناي كلام أوريتا بوتاتنا زغبروا زنوروا يا بوتاتهم زغبروا زنوروا أوريتاويان كلهم توم نبيات قال بدحرنا قويتنا مرحنا يسوع كريستوس سلا زي تقبلوا كم أملاخ من أبقهم زمات نجار يلان مالتي رأيات زبالة نجار يلان مالتي سلازي معناته إخزابير بتحاد من قدنا كريستنا هي بنا كله شاديدا من قدي بو خاتو ويكالي إمال اختخاب أي كلاني سلازي بس نجارات زي رأي كابانا رح يقصله مقدس سلازي اللي إخزابير بس نجار ذكر خبنا أي كألن زل بمبال جدا بيت مقدس نخسر رحيتي نجار اسكي تجمير الذي يتجمرن نقرا من قدنا نبزن صعبة سئلتات نبزن فيديو دمسي نبن كحلفكمو بحد نزنا. Temple construction has already begun in secret. The table of showbread is ready. The menorah is ready. All of the golden pieces are ready. The third temple is ready. Each year we have to mint a new coin for the temple, and each person have to contribute the sum like a tax of the half shekel. Here is Cyrus, here is Trump, here is the symbol of the United States. Last year we built an altar. Here is the altar. For the temple, you see here the coin מחצית shekel, and this is a stone altar. This is the temple. حراي كم زي كنسمع زت أنحنا تي بيت مقدس أملاخ نخجمر بصور تي من مسراب تي هنسا بصور تجمير اللويز بحال زلو مالتيو كابتناي temple institutions وصي حبريتها مالتيو بزمن قد زي بصور بقى معناته أب عالم كلي بارع كيف ترتبه بفلاينا عرب هجرات وين مسلمنا أمنات بدرجة عالم زلو كلي سمعتات كلي نجار نخيف التر بصور مسرح تجمير اللو كلي بالعل على الدبلوماسيوي نجارات نسو يجبر له بحالتهم معناته كل نجار تدالي إزلو نساتهم بزعباتي مانورا تدالي له نمسوات زخون طاولاني حبستي مزمران كلهم يدالو له وقلقلتي كهنات تخجبر زقبو سرعات كل نجار يدالو له تي أبجزي أوريت نتسأل زسكملو زنبرو تابوتون نسو سريحمو كم زلو ريدي خوينو خم زلو ألتار ويد ماتيناي مسواتي مدالوي إذا نجارات زي كل تداليو تن مسواتي كقرباز جبان سلن جزارسو تي كاب نفسه وكف إسرائيلاوي فرق شكل زواجة تي نتبيت مقدس خون زجنزب نسو تحاتيمو تدالي اللي مالتي من البات أو أبتي سألي ناي على أمريكا سأل زلو ناي ترامب زلو ناي تابيت مقدس عمله عندنا بتحدث عن ناي تي مسواتي زغرب اللبوتا مالتي أزي تسائل زلو نفس وكف سب ناي فرقي شكل تناتهم جنزبي كم زي قرشن تداخلنا 5 سنتيم زعينته مالتي فرقي كم قرص ملكه نتسب عداليوم نتبيت مقدس خوني كبلهم مالتي اب نفس وكف عمد يحتمالو زي ناي جنزب مالتي حجي ازي قليل نجار يكونن مالتي الحرت وانا نجار بزعبا زن مسواتي زبلكم زلو زن حمشت هيفر طالالام طالا مالت اب تغرينيا مصحف قدس انتاي زبلو وصو زي كونه صعدا حبر زلو مال ويد ما كالي حواس زي بلو حبري يزبلو من الباتنا مصحف قدس نشتخم ببالكم سلام انتاي خمزي زبل
نزناي قدوس እግዚአብሔር ትእዛዝ ኣብ ግዜ ኦሪት ዝሃቦም ማለት እዩ ኣብ ኦሪት ናይ ዘሁል ኩሎም ዕራፍ 19 ካብ ፍቅዲ ሓደ ክሳብ ክልተ ዘሎ ከም በልኩሞ ንዕኡ ነቲ ረቋሒ ወይ ነቲ ናይ ክራይተሪያታት ዘማልኣ ስለ ዝኾነ ማለት እዩ መምዘነ ረቋሒ እግዚአብሔር ድማ ንሙሴን ኣሮንን ከምዚ ኢሉ ተዛረቦም እቲ እግዚአብሔር ከምዚ ኢሉ ዝኣዘዞ ትእዛዝ ሕጊ እዚ እዩ ሓንቲ ጉድለትን ኣበርን ዘይብላ ኣርዑት ዘይተሰቕላ ጣላላ ሚዝብሎ ሓንቲ ጉድለትን ኣበርን ዘይብላ ንኻሊ ኣገልግሎት ዘይወዓለት ወይ ድማ ኣርዑት ዘይተጻዕነላ ጣላላም ሕዋስ ሕብሪ ዘይብሉ ይዝብላ ኣብቲ ናይ ትግርኛ ተኣሽሙ ምናልባት ኣብ ናይ እንግሊሽ ባይብል እንተዳሪናዮ ከምዚ ሬዲሽ ብራውን ይዝብሎ ከምዚ ናይ أمونغو قيحن ناي براون ناي بناون حبر زلو جن ملؤ بملؤ حواس زي بالله مالتي سلازي تن رقحيتات انتين حدا قيحتاي زخونت ملؤ حبر زلوا كالاي زخون يكون ابجقرا زخون يكون كالي عينت حبر زي بالله ثالثاي زخون يكون ابر زي بالله غدلت زي بالله رابعاي ارعت زي تصعنت نزخنا أجلجلوت نخالي سرح زي وعلت زين نمسواتي زخنا مالتي تنلام تنتقال لام زبالوي تعوى مالتي زياتن زدالون مالتي أرحي زبال من الله أبتشم يقرأ زين أرحي زبال من الله تستفعل لي بوتات استفعل ليش مهيبكم نيركم كلمة حجي بإيرتران بتجراي زلوا استفعل ليش ما تري إني رفت كومنت مالتي حفشاوي كم زيز أمثل اللام كاب تكساس كاب أمريكا ناب إسرائيل كاب زاتوا دروس على ساعة كوينو لمالتي حجي توانا نجار أزين نمسواتي خنامو مسواتي مسكونة من سام استفاد صمي بيت مقدس تسريحو سبنا ونخاتو زي تزلو نجار أزي مسكونة شعوتي مسيح كما تصعنا لهم تصبي وزلو شعو خوين مالتهم أب لتشو عتورح عسرته خلتشن عسران سلستن نذكر انت أخوينا ناي حماس أبرئيس إسرائيل متقعتي أبزورو دلو وان مالتهم بزو حساب تقتلو بزو حساب تجاويو أفيستا كله إسرائيلاوين قل عصبيتي نعاتهم وسيدهم بسقطاوي عمتات سجل نجارات كله نريعينا إسرائيل لما برئيسي غازا زوردتو كبيد عنوت غازا درجة تدمسي صاحب بهالك على بزح نجار مالتي بزح كفالات إذا نجارات زي سلمن تاي وانت دا تباهيلو تنتنكي زغنا إذن حموشته كبت مالتين لام مالتين إذن حموشته انسساتات زيئة بسن كاني سلمن تاي سكنا بزدن تقومك حلفكمو بحد نسمعيه I should say that the spokesman of Hamas in Gaza said that one of the reasons of the war, they started the war, is because of these 5 girls. Even Hamas reportedly blamed the Red Heifers in part for their invasion on October 7th, because the Al-Aqsa Mosque would be in danger if the heifers were used to build a third temple. Shiloh has so much significance. It was the spiritual capital of Israel for 369 years. Part of the reason why Hamas invaded is because of these red heifers. And according to prophecy, these red heifers are significant from the time of Israel's history. They say that only 9 have been killed for these ashes. حرة كم زي كن سمع زت أنا هنا تايم كلنا تصنيح مالتي استفلا تي صابت زوج زنبرة مالتي أتي بعد شو عتز توصل متقعتنا يا حماس برئيسي إسرائيل مالتي إذن انسسات ويزن حموش تلام زياتن لامات نمسواتي تباهيلا متين سلازلوا نسن تدأ مسواتي محرار بيلو مالتي مسواتن تدأ قريبا أتي هلا ساموسك زبحال أبتنا بيت مقدس نوكس سلمون كابتن زلوا كل تمالتي نعو فريسوم بيت مقدس نخان صوص لازخونو زي نعو نخي جبر زرعنا يو تقاومن زوسدنا يو نسقمتي بمبال توهاب قال نايتهم العلو سبب سلطان بعلو جليسو مالتي سلازي أتي كندي متقعتي بسنكزن تريت زياتن ويدما بسنكزن لامات زياتنين مالتي هجتي نايزي انصلوا بدرجة علم قليل نجار يكونن مالتي زين ملو حبر زلوان سلازة ترخباين كاب تكساس المسوات التواهيلن ناب إسرائيل أبز حلفة عمتات مزين حجي
እቲ ዝኽየድ ዘሎ ካይዳ እቲ ንቤት መቅደስ ንምህናጽ ተባሂሉ ዝግበር ዘሎ ስራሓት ብስውር ይጅመር ከም ዘሎ ብስውር ይኽየድ ከም ዘሎ ኩሉ ነገር ድሉ ከም ዘሎ ማለት እዩ ኩሉ ነገር ሬዲ ከም ዘሎ እቲ ዝንገር ዘሎ ስለምንታይ ግን እዚኣተንቲ ኣገደስቲ ኮይነን ወይቲ ኣገዳስነት ናይ ዚአን መስዋዕቲ ንምንታይ እዩ እስራኤላውያን በዚ ነገራት እዚ ስለምንታይም ከም ዝገብሩ እስኪ ናብቲ ናይ ዝሓፍትና እስራኤላዊት ንዓን ትሕልወን ዘላ ሓላፊት ናይቲ ቦታ ማለት እዩ ንዓን ስማዕያ Important. In the Bible, it says when a person wants to enter the temple, which is called the House of Life, he has to go through a process using ashes of the red heifer, meaning that the red heifers are actually the key to the temple. Shapira says that process is for purification, to cleanse someone from death. So a person that got in contact with death, either in a funeral or in a hospital, and he wants to enter the temple, which is called the House of Life, full of the presence of God, has to go through this process. And the process is the priest used to take the ashes of the red heifer, mix it with water that comes from a spring, life water. He's actually taking the source of death, mixing it with source of life, and these together become the purifying water. Jewish tradition maintains that the red heifer ashes are needed to rebuild the third temple. Some Christians believe a third temple would pave the way for the end times. حري زي كنسمو زصنحنا بمسرت تي ابوريت تصحيف زل حقي እግዚአብሔር ንእስራኤላውያን ዝሃቦ ማለቲ በመንገዲ በዓል ሙሴን ካህን አሮን እንገሩ تي مسواتي نا حدا سب انت دا مسواتي منصح كفصم وي دما حتيات اللو انت دا خوينو مسواتي منصح كفصم كخيل اللو نس مسواتي منصح نخفصم تن انسساتات ساتن مسوات خوينن تدم دما ناب حزبي تنصيغو لكع كمتي انتاي زبلو بسم عزاغيركا تدم ناب حزب نصغو كم زبلو مالتي كله تي تنص غزبله نخنص مالتي سلازي بز مخنيات زي تي اب اوريج نبره سرعات بو منقديهم نسوم نزين خجبر تبايلتي سرعات تدالي زلو مالتي تنسان زلو او كتما سيلو تبهر ويد ما شيلو زبلو زلو مالتي شلو ناي نبي ساموئيل لاد قدستهنا ابز بوتا زي مصيا ناب املاح زصليتلو مالتي سلازي اذن لامات زياتن اوين تعقيبا زلوا اوين بخنكن زبلا زلوا سلازي اتي ናይ እስራኤላውያን ሓደ ተስፋ ዝገብርዎ ዘለው ታ ጎልደን ጌት ተባሃል ታዕጾቲ ብዙሕ ግዜ ቅድሚ ዕጁን ተንኪፍያ ነይረ ንሕና ንቅድስቲ ድንግል ማርያም ኢና ንብላ እቲ ብነቢ ሕዝቅኤል ምዕራፍ 44 ተገሊጹ ዘሎ ማለት እዩ ንቅድስቲ ድንግል ማርያም ኢና ንብላ ንሳቶም ግን አይሁዳውያን ግን ነዛ ጎልደን ጌት እዚኣ ንዓ ምዃናዮም እቲ ዝገልጹ ማለት እዩ تعصوت تيا با እግዚአብሔር አምላኻት ኢላይ ሞ ባሰባይቶ በጽውታት እንበር በመባል ቅዱስ ነብይ ሕዝቅኤል ተዛሪቡ ነሩ እዚ ትንቢት እዚ ንሕና ቅድስት ድንግል ማርያም ኢና ምክንያቱ ድንግል ማርያም በመንፈስ ቅዱስ ዝጠነሰትያ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ካብ አምስተ ወለደ ብድሕሪኡ بدنجلنا صنيعون كم زنبرت بدنجلنا طنيسا بدنجلنا وليدا بدنجلنا صنيعه كم زنبرت تنابي تكشيانا تمرتي مالت سلازي نسوم جن نزا معصوزي انا زعصوتي ناي كابتن يورشليم مأتوي نبت مقدسون مأتو افدغن زنبرت مالتي نعا ايم زبلو حجن سوم انت ايم زبلو ان شنخ مبرعون سلتري بالعل بدبر زيت غصو نابتي انبا انت داري نب في اسرائيل زلو تبوتا سلازريو مالت حجن سومتي حلم ويت ماتي تثبيت زغبرو زلو انتايو بقاتي بيت مقدس املاح مستسرحه اتي كمص مخانو تنغيرنا زنبره ابوتاتنا نبيات زنغرو مسيح نسو بتعصوتي معصو باخاتيو تمسواتي تحريد مسوات قريبو نسو باخ مصمو نسخت كفتيا شعت بيت مقدس تهاني صنحو بو اتيو اما العالم سلام كخون اسرائيل نايم العالم بقى نغست خوينا نغيسا مل العالم كنغسيو نبري مستيل حصان مستمن انبسا مسلام بحنساب دقيسوم زصاوتلو ززاناغعلو غيزه زمن كمص ايكون اندو سب نسب كواغا زبل ازي حدا كابتناي غلغلنا مصحف قدس كفالات زوسدو اي مالتي ግን مصحف قدس سلناي مسيح اقدمو كل التشح زغبره
ታሪክ ስለዝኾነ ኣቀዲሙ ኣብሉዕ ነገር እዮም እስራኤላውያን ተጽቢት ዝገብሩ ዘለው ማለት እዩ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ንስናብቶም ናቱ መጽየቶም ናቱ ግን ኣይተቀበልዎን ቶም ዝተቀበልዎ ዘበሉ ድማ ውሉድ ኣምላኽ ንኽባሃሉ መሰል ሃቦም ወይ ውሉድነት ሃቦም ብምባል ገሊጽዎ ከም ዘሎ ንሕና ንጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ከም ኣምላኽና ከም ዝተቀበልናዮ ሕጂ ክመጽእ ኮይኑስ ንፍርዲ ክመጽእ ከም ዝኾነ ኢና ዳግማይ ንጽበዩ ዘለና እስራኤላውያን ግን በዚ ነገራት እዚ ኣይኮነ ነቲ ሓቀኛ መንገድን ሓቅን ህይወትን ዝኾነ መሲሕ ንዑ ኣይተቀበሉን ሕጂኦም ዝጽበይዎ ዘለው ነቲ መሲሕ ማለት እዩ ስለዚ እዚ እቲ ነገራት ዘን እንስሳታት እዚኣተን ክሳብ ክንድዚ ክብደት ዘለወን ማለት እዩ ሕጂ እቲ ሰናድሬን ዝበሃል ማለት እዩ ወይ ድማ كما نحن لازناي بايتو توم ليك كهنات ليك أونتيناي أيهوداويان فلاتات بملؤهم زقبلو توم عبيت عدز بحالو لك كم زناي عبي بايتو مالتي بحد هاجر مالتي نساتهم تأكيبو مسانيتات زحلفلو استفالالي نجارات مالتي أبجيزي أوريت بعل قدوس نيقوديموس نبارلو جوباء مالتي زيوم تأزاز دروح لي فمالو أما لا إسرائيل أما لا عالم زلخا إسرائيلاوي كلها كتمتص كم زلك إذا نجارات زين مفتزام جامون مبركات مالتي. And we have passed in that all Jews around the world have a obligation, I feel right now, to do whatever is in their power to come to Eretz Yisrael, and that is the mitzvah of the Torah, and that. The Sanhedrin has also called for global participation in the rebuilding of the Third Temple. They have reached out to world leaders, including Russian President Vladimir Putin and the current US President Donald Trump, urging them to support the rebuilding the Third Temple. Not only that, the Sanhedrin has reached out to the Arab world, especially those descended from Ishmael, inviting them to join in the rebuilding of the Third Temple. This invitation is inspired by Isaiah's prophecy, which says the sons of Ishmael will bring gifts and support the temple's construction. But the Arab world didn't respond very well. The relationship between Arab countries and Israel has been quite strained recently. Even countries that had normalized relations with Israel, like the UAE, are facing internal and regional pressure due to the ongoing conflict. تيو ناي سنادرين وسانين تايز بزلو كله حمل العالم زلو إسرائيلاوي نبزي سراحزي نبزي نجارات زين خمسة قديتها اللو كم تعشمت رايزي كونه لبوا قلت رايزي كونه قديتها اللو قديت وقوة تي ملختنا حلفا لنا ينزلو زلو سلزي تمسرح درو عم مسرح عم كيدت كم زلو مالتي نوح جيزي وسط كم زي كونه تي نجارات كبر زلو عالم بز الشغل كونتات ناب عبير اسمنا في كينات دي تويس بفلاي مساجرات عرب مالتي ويدما مساعتهم بمسمع بمزررب نتب مساجد أفريقيا نعوم تبيت مقدسهم ديم كهانسو عرب كبخميهم كتمتوا بفلاي نايم سلمنا على مالتي إذا نجارات زياب كيد خنرينا جن حفشاوي تي مسرحنا دبلوماسيا ونجار نسي سرح يزلو نتوم من ترامب نجرمو ترامب تجمع يكون النسو كتلاقي مبرهتي يخليك زين إسرائيل تعشميو بوتين ون أب إسرائيل زلو تمام تنا رايان أون تام مخاني زنجر جن حفشاوتنا إيران كونتات تي عينن حمدين سلزخونو نستخدم إيران تبقى حزنة سلزلو نجارات زي قرب حلال خو يكالي مالتي جن حفشاوي تناي دبلوماسياوي نجار ستاتون يجبروا له كاو حليفون نهجرات عربون نجيرمو مالو مالتي هجرات عرب نجزارسن تنجيرن جن تملسي دروعي هبان زلوا سقيلن زلوا مالتي سقيلن ينزلوا مالتي مخنياتو تي وشتاوي زغدتها تالو كابتن زبي كابتناي مسلمنا عالم نبعتن زمص قالوا تاوي قبر ملسي سلز فلطو نجزيو تاشمين زلوا مالتي كم زي سايلنت عينتي زلوا قنت نجارات كله بقرباي كاتاتل الله مالتي سلزي تي كيدت اب كم زي زلوا مالتي بوقعي بيت مقدس أملاخ زتهانت أو يستجمر نجارات يلنجن بوشت خنزي عينت مسرحات يوم زجبر زلوا وجزابير إسرائيلاويان نابلبهم كم نابتي أماناوي مسيح نبغيتنا يسوع كريستوس نسنا يزال العالم هيوت مخانون من قدن حق مخانون من قدن حق هيوت مخانون
كأمنو እግዚአብሔር ክድግፎን ቅዱስ ጳውሎስ በተመወዳታ ጊዜ ከመጽኡ ከመለሱ ምዃኑ ቶም ኪዳን ዝተአተወሎም ህዝቢ ኣብ ሮሜ ተገሊጹለ ማለት እዩ ስለዚህ በዚህ መንገድ እዚ ነቲ መንገድን ሐቅን ህይወትን ዝኾነ አማናዊ ኢየሱስ ክርስቶስ ንዑኡ ከርኽብዎ እግዚአብሔር ልቦም ክኸፍተሎም ቅዱስ ፈቃድ ይኹነልና ንዓለምና ድማ ናብ ዘይተደለየ ኩናት ናብ ዘይተደለየ ሓደጋ ንኸየእትውዋ እግዚአብሔር ካብ ኩሉ ነገር ክሰትረና ቅዱስ ፈቃድ ይኹነልና ስለዚህ ነበረና ጊዜ እግዚአብሔር ዝኸበረን ተመስገነን ይሁን ጸጋ ጎይታናን መድኃናን ኢየሱስ ክርስቶስን ፍቅረ አምላኽን ሕብረት መንፈስ ቅዱስን ምስኩልና ይሁን ፍኖተ አበው حدشت زبالكم كتصالي زوج ملختين مكتتال سبسكرايب بمقبار بيتسب كونونا زملخت زي دما شير مقبار ايترسو